تحبيني يا نبعة؟ اموتن عليك. وانا كمان. احلف لك. بابا قولي لي شلون اصدقك؟ وروح امي مشتت احبك. بابا مثل ايش كثر تحبين؟ احبك بقد الماي، بقد الشجر، بقد الهوش، بقد الغنم، بقد المطال. بعد احنا حبنا على شنو؟ احنا حبنا هالشي مثل حب غيث وليلى، عنتر وعبلة، غيدة وحماد. توم وجيري. ما بقول لي شو تريد قبل لا يجي احد، ما دام الجو جميل وشارعي. إيه، شارع. يعني هيك يصير الدنيا حمرة زرقة خضرة، حتى العدة عقل يصير مسوي تتغني. اقول شو مسوينا؟ انا تدري ليش مشتهي؟ شنو؟ بيضتين تقلب دهن حر وجهلوله مال تمر. احبك بقد الماي، بقد الشجر، بقد الهوش، بقد الغنم، بقد المطال. طب نويمية شلك احنا نظل هيك شني؟ اقول لك صبر ما عندي وقلبي احترق، ايش مالك؟ روح لسميكة بنت شلاقة. هم ردين على شناقة عم روح ابوي، لا حاجة ويا سميته ولا شايف شلاقة بعد. روح سيس بالبلم. وين تبولي سيس بعد بالبلم؟ وهاي اشتاف العباس اذا ركبت بلم لو سيست بالشط ايش قلت؟ ضحكت اللي خايفة. يا فرحة لو تدرين كل ليلة ما نام، من فرقتك حسيت يوم بألف عام. يا بدير بلياك الدنيا ظلمة. خايف على ابني لا تطلع له وحمة. يا فرحة ما أنساش لو أبعد سنين، أتحمل ألف عقال بس لا تزعلي. اسمع يا ولد انت الحرامي، ان كانك غشيم وتورطت، هذا ترى بيت الغير والثجيل ذي بالبساتين، وهاي تفقد يمك تراها من غير شيلات. ها فاطلع رافع ايدك ليه فوق احسن لك، ترى روح ابوي اطب عليك وشسرك تكسر. هي شنو هي؟ السالفة ابن عليها مو شان المسوي. ياهو انا شرطه والضمان. نعم عليك. عريف شرطاغ اعترف وقال انا اخذ التوقيف. كم لك؟ خايبة وغز الغرض. تعال يابا تعال. نعم سيدي. هذا شنو؟ تمر خستاوي سيدي. خستاوي؟ وجاب الخستاوي جوا المخدة مال. سيدي كان الخستاوي ما يفارقني، وين ما اروح اقعد انام ولاي الخستاوي. صدق كذبت تقول تعال ويا شنو راح اكلب زهمك هيك، انا ما شايفه بطناني. لعلمك انا اول امس بالقهوة عزموني على بيضتي سلك او ما رحت. يا هلجة يا حراح. والله كلها تجي وكلها تروح. يا هالقام يا هالقعد. كلها تقوم وكلها تقعد. يا هالشرب يا هالما شرب. كلها تشرب عريف. خايبة وحمس، حتى حمس كلها. يلا يلا ازلف ازلف الا خبن كلها تشرب وكلها. بس يا ابني شعري طاح وحط طاح عمي زوجوني.